بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتعجب اليومين دول لما بشوف أمهات كتير بتتبهدل. بتعجب لما بشوف ولاد قد إيه بيبقوا قاسيين على أهاليهم وعلى أمهم وعلى أبوهم. النهاردة أنا معايا حكاية واحدة بتحكيها لي، وهي صراحة قد إيه هي تعبانة وقد إيه بتعيط وقد إيه أنا قلبي وجعني عليها جدا. يعني السيدة دي بتقول أنا كان يعني كنت ساكنة في شقة، والبيت كان يعني ملكي، وأنا بنيت لكل واحد من ولادي شقة عشان يسكن فيها إلا الصغير. لما جه يتجوز أنا قلت له اتجوز معايا في نفس الشقة، فطبعا هو مرضاش انه يتجوز معايا في نفس الشقة، وقال لي انا مش هينفع عشان يبقى كل واحد براحته. فأولادي الصبيان الثلاثة اقترحوا ان هم يعملوا لي أوضة، يجهزوها، بتبقى في أول دور تحت في الأرضي، ويقعدوني في أوضة بعد ما كنت قاعدة في شقة طويلة عريضة. وكان اتفاقهم معايا إن كل واحد فيهم هيجهز لي أوضة في شقته. مرت الأيام، مر يوم ويوم ورا يوم وسنة ورا سنة، لغاية لما الأوض دي اتاخدت وبقت ليهم لأولادهم، وبيقعدوا فيهم ويذاكروا فيهم ويقضوا بقية يومهم فيهم. أصبحت أنا الأم، أنا صاحبة المكان، أنا صاحبة البيت، أنا اللي قاعدة في البدروم تحت في دور. كل ما بكبر المكان نفسه ما بيلقش فيا، كل ما بكبر المكان بيبقى قد ايه رطوبة وقد ايه تعب عليا. طبعا ولادي هم مش حاسين بكل الكلام دوت، هم شايفين ان كل واحد يقعد براحته في بيته، في شقته، ما يزعجش التاني وما يضايقش التاني. طبعا يعني الست دي قد ايه هي وهي بتحكي بتعيط. انا يعني انا عايزه اقول لكم حاجه، لما الولاد يسيبوا امهم تقعد في اول دور في بين الرطوبه وبين يعني اقول ايه، العيشه مش ادميه يعني، وهم قاعدين في شقق ومكيفات وقاعدين ومبسوطين. هل وانت صغير امك كانت سابتك ورميتك في اي مكان وقعدت هي مبسوطه؟ بالعكس، الام كانت بتدور على مصلحه ولادها قبل ما بتدور على مصلحه اي حاجه. انا عايزه اقول لك على حاجه، انت من البدايه انت اللي غلطانه انك انت وافقتي بالمبدأ ده. احنا مش هنقدر نغير مبدأ، بس انا كل اللي بقوله لولادها ولأي ولد او اي بنت، يعني بيبقى في ايديها انها تعزز امها وتعزز ابوها، وفي نفس الوقت انها عايزه في نفس الوقت في ناس عايزه ترمي ولادها، ترمي امهاتها قصدي. انا بقول ده لا من الدين ولا من العرف ولا من الاخلاق ولا من اي حاجه. الام دي النهارده موجوده معاكم وانتوا بتبهدلوها وبتعملوا فيها كده. بكره لما تروح، لما يعني ان شاء الله يعني كلنا طبعا هنقابل وجه كريم. انا مش عارفه انتوا ازاي هتعيشوا حياتكم، ربنا يسترها معاكم.